اصاحبي، واش واكل الشمندر؟ راه aspirateur هو اللي كيحميك من الغموليه والرطوبة اللي كتهلك صدرك. خدمني الوقت كامل في الدوش باش تحافظ على الهواء نقي. ما تخلينيش مكمشه وفازقه مورا الدوش، راه الغموليه غادي تسكن فيا. سرحني وخليني نشف باش نحمي صدرك من الحساسية د الرطوبه. واش كتحسبني جيكس؟ شوية على جلدك اصاحبي، راك خرجتي السباكيتي ديال عام كحله. نشفني مزيان فاش تسالي، عندك تسلفني الخوف. يا المفترس، دوبتيني، مخليني عايمه في الماء، وليت بحال الرايب. انا هكا ما كننظفكش، انا كنربي الجراثيم. نشفني يا بنادم، الصداك لا ليا جنابي يا بنادم. لحتيني فازك فوق lavabo تصديت. المرة الجاية غادي نجرحك ونمرضك بالكزاز. نشفني وغطيني. انا خط الدفاع الاول ديالك ضد السوسه. دير غير قياس كافي وغسل سنانك جوج مرات في النهار، وخليني نغسل لك سنانك، ما نبقاش غير ديكور. لا خشيتي يدك فازكه في طاسه ديال الكريم ولا الماسك، راك رجعتيني طاسه ديال البكتيريا كتدمر بشرتك وكدير لك الحبوب. هز بمعلقه نقية وسدني ديما موراك. فين غادي بيا راس الطارو؟ انا بلاصتي في الحمام. ملي كتخرج بيا فوق الزربيه وانا فازخه، راك كتهز الوسخ والميكروبات للدار كامله. حطني حدا الباب.